لا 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 لا. كينيا. لاش لاش لاش، okay. جامبو، فيا الموت ديال الجوع. ديك النهار repér يت واحد ال village هنايا، نمشي نشوف الا كاين ما يتقصى عندهم تماك. خصني نيت نتقدى شوية د الخضرة، شوية ديال هادي، ومن نيت نضربو دوره في ال village. ما عرفتش واش كتسمعوني، ما كاين الريح، انا ما جبتش معايا ال micro. Bah j'espère تكونوا كتسمعوني. De toute façon المهم غادي نصور لكم شوية ال village، نضربو دويره في ال village ونقصيو ensemble. جامبو، انا في دخل هاد ال village. ها هو ال village كيفاش داير. Je pense الا بقيت داخل نيشان يمكن غادي نلقى شي واحد حيت سمعت كاين شي واحد كيدير الماكله، je pense brochette، شي لعبه بحال هكا. نمشيو نشوفو، شوف كي دايرة الدنيا، كي دايرة الدعوه. وهنا غادي يبان لكم هاد بزاف ديال الخضر مكتوبة M-Pesa في الحيوط، حتى انا عندهم واحد l'application باش كيخلصوا، باش كيديروا كاع les achats ديالهم، les transactions بالفلوس، كيخدموا ب l'application. قليل الكاش هنايا، كلشي خدام بهاد M-Pesa. جامبو. M-Pesa ولا Mobile Pesa، مع العلم ان pesa بالسوايلي هي الفلوس، واحدة ما بين اشهر les applications اللي في كينيا واللي صوبتها شركة اتصالات الكينيه سافاريكوم. M-Pesa كتخليك انك تصيفط، تستقبل ولا تجمع الفلوس بلا ما يكون عندك حتى شي compte bancaire. النصيحة اللي غادي نعطيك الا جيتي لكينيا هي بلا ما تهز معاك الكاش، حيت قليل اللي كيتعامل به وديما غادي تلقى مشكل مع الصرف. البلاصة اللي انا كاين فيها كيبدا يتسمع الاذان، وها هو الجامع، هذا هو الجامع ديال ال village. حتى هنا كاينين مسلمين، كاينين مسيحيين. Nice. مسجد قباء. جامبو. الديانة اللي منتشرة بزاف في كينيا هي الديانة المسيحية، أكثر من 85% من السكان كيتعتبروا مسيحيين، والإسلام هو ثاني أكثر ديانة منتشرة بنسبة 11% من السكان. الديانات الإفريقية التقليدية والديانات الأخرى بحال الهندوسية حتى هي كاينة ولكن بنسبة قليلة بزاف. الإسلام وصل لكينيا في القرن السابع ميلادي عبر التجارة والهجرة. التجار العرب والفرس اللي جاو من شبه الجزيرة العربية والخليج الفارسي لعبوا دور كبير في نشر الإسلام عبر الساحل الشرقي لإفريقيا. هاد التجار داروا مستوطنات في المدن الساحلية بحال مومباسا، ماليندي ولامو، واللي ولاو مراكز للتجارة والتبادل الثقافي. هذا هو المنيو، تشاباتي، هذا داير بحال الخبز ديالهم، هذا بحال الا شديتي الخبز ديال الطاكوس مع الملاوي كيعطي تشاباتي. ما عرفتش واش فكرة زوينة انني خديت اللوبيا ولا لا. من اللوبيا هذا شوية ديال الحار، فلفله وال brochette. ال brochette عطاني مع واحد la sauce عرفتي دايرة بحال الدم، je pense تكون صوص حمراء دايرة بحال الدم. صحة وراحه. Pas mal اللوبيا، pas mal. سلام. هو tellement داكشي كان زوين كعاودت خديت. En fait هاد la sauce هادي ديال الحار هي ما حراش بزاف، mais ما عرفتش الصراحة باش مصيبه. صافي، بلاصة اللوبيا خديت شلاضه، ما بغيتش نكثر بزاف في اللوبيا خصنا نصدقوا في شي مشاكل. والتشاباتي، التشاباتي عجبني بزاف. بالصحة والراحه. Okay. So غداو شوية ديال الخضيره، شوية ديال الخيزو. So this هكاك راه الخضرة limitée هنايا، ما نطلقاش بزاف. Maybe two tomatoes، tomato two. One 10. One tomato 10. 10 shillings. One. How much for one? 10 shillings. 10 shilling Yeah. for one tomato. For one tomato. And carrot? Carrot one carrot 10 shillings. 10 for each one. 10 shilling also for one That's onion. Oh, this 10, 10, 10. 10. All this 15. One. Okay. Okay. 10 shilling. Those is 40 shillings. 40 shilling. Yeah. Okay, 10 shilling. ندير واحد العمليه حسابيه. شتي هما كيبيعوا ال pièce. You don't sell for weight, for example 1 kilo? Oh, well, no, I don't have a. Okay, دابا كل pièce اخي الزواب 10 ديال الشيلي اللي هي علين 10 ريال. Okay, شو على بصله cute واحد جوج. And what's this? Papa. Fish. Fish? Yeah. And One piece 20 shillings. One piece 20? 20 shillings. And you have to cook it or it's already No, cooked? You have to cook it. You have to cook it? Yeah. You can't eat it No, right? no. Okay. Papa. Yeah, papa. Five pieces of this. Yeah, Five five pieces, pieces. Yeah. Okay. And this? Cake. Chicken? No. Cake. Cake. Take. It's, Food it is. Sorry? Food. Food. It. Like bread? You can eat now. Can I have one? Yeah. والله ما عرفتش هادشي. بسم الله. عرفتي حل هذيك البوطه ديال الحوت وهي تضرب واحد الريحه ديال الحوت. But not all this, it's too much. No, I take five. Ah, okay. How much for bananas? 60. One bar is 15 shillings. اش كاين عندهم هاد ال plan هذا؟ كيبيعوا ال pièce. ما عرفتش واش كلهم كيبيعوا ال pièce ولا هو اللي كيبيع ال pièce. 100 this, 160 and this. Okay. So this, 110, 110. this, This is 50, 100. This 100. Yeah. Okay, this 60. 60. Yeah. Okay. 50, 90, 110. 110. 110, 110. 110. And then Okay. So this. Okay, 270, 270. Those. Yeah. 270. All this. Okay. Donc هادشي كامل ب 20 درهم. شتي كلشي هو خدام، ما عنده حتى الميزان ولكن خدام بال M-Pesa. شتي كلهم كتلقى عندهم هذاك ملصقين داك النماري ديالهم، كلشي خدام ب l'application. Donc 4 4 9 9 450 270. 270, yeah. Continue. Ali. Ali Badi. Thanks. Nice to meet you, my Welcome, friend. welcome, Thank brother. you, thank you. اليوم يمكن الا كاين شي سوق عندهم ولا موسم، حيتاش ما عرفتش ديما الفراشه هكا ولا لا ولا ها اليوم. الاقتصاد ديال كينيا كيعتمد على ثلاثة ديال القطاعات أساسية، وكل واحد فيهم عنده مساهمة كبيرة في الناتج الداخلي الخام. كاين القطاع ديال الخدمات ولا les services، واللي كيساهم ب 61% من ال PIB، ومنها الخدمات المالية، الاتصالات، وخصوصا السياحة. كينيا معروفة بالحيوانات و les safaris، وعندها واحد المحمية اللي مشهورة بزاف وكيجيو ليها الملايين ديال الزوار من العالم كامل، واللي هي محمية الماساي مارا. القطاع ديال الفلاحة مهم حتى هو، وكيمثل 22% من ال PIB، بحيث أن كينيا من كبار المصدرين في العالم ديال الاتاي والقهوة. وكيبقى القطاع ديال الصناعة والتصنيع اللي كيمثل 17% من ال PIB، وكيشمل تحميل المواد الغذائية والصناعة ديال ال textile، النسيج، وصناعات أخرى. باش نقلب على شي قهيوه. الصراحة ما كرهتش شي كافي هنا، عندهم قهوة زوينه، قهوة واعرة عندهم. Jambo. There is a coffee up there. A coffee. You have coffee? Only alcohol? Thank you. هذا بار، هذا اللي دخلنا. هذا مع دخلت قال لي واحد خونا ايه مع ديك ايه، عرفتوا واش منظم. بزاف منكم سولني على المعيشة في كينيا، واش رخيصة ولا غاليه. بالنسبة ليا و d'après التجربة ديالي، كينيا جاتني واخا هكاك غالية واحد شوية على المغرب. واخا واحد الدرهم مغربي كيساوي 13 شيلين كيني، ولكن الاثمنه ديال les produits و les services تقريبا بحال بحال، و la qualité ديالهم غالبا كتلقاها ناقصه، من غير les légumes و les fruits exotiques. وباش نعطيكم واحد l'exemple، والصراحة هذه هي الحاجة اللي صدمتني بزاف، هي الثمن ديال البوطه اللي كنشروها ب 50 درهم في المغرب، هنايا ساويه 230 درهم. وانا واحد ال plan عاوتاني، راه كيسوقوا على اليسار، كيسوقوا على اليسار، ماشي على اليمين بحالنا. هذه هي الجولة ديالنا في ال village. دابا دبرنا على فين نبداو نتقداو ونتغداو ونضربوا ال brochettes، نضربوا les sauces. هذا ما كان، بالصحة والراحه. See you، bye bye. Welcome back، صباحكم مبروك. الوقيته اليوم كناخذ les repères ديال الريح، la vitesse ديال الريح، l'orientation ديالو. بصراحة الجو زوين اليوم كما ديما، هاد الايام كاملة الحمد لله الجو زوين. Donc voilà، نمشي enfin غادي نوريكم شنو كندير قبل ما نقز. اول حاجة كندير كن vérifier ال matériel. انا نمشي ندير معكم دابا واحد ال vérif. Normalement اول حاجة كنبدا بها عاوتاني قبل من ال matériel هي la météo. Genre كن checker la météo، الريح، la vitesse د الريح، داكشي كامل. و vu que هنايا كنهبطو في البحر، donc كنشوف حتى les marées، متى كتكون ال marée طالعه، متى كتكون la marée basse. Donc voilà، هنايا ما عرفتش واش تشوفوا ولا لا، المهم ما عليناش، نبقى هازكم. Donc اول حاجة هذا هو ال sac، هذا هو ال sac tandem. اول حاجة كندير شوف داك déclencheur automatique واش م activé. Donc هنايا راه شاعل، انا اللي شعلته ديك الساعات هو هذا. ال déclencheur automatique ولا ال AAD، واحد الحاجة اللي مهمة بزاف في les sacs ديال ال parachute، و déjà كنت دويت عليها في واحد الفيديو. الا عقلتي شنو هو الدور ديال ال AAD، خليه ليا في شي commentaire. كنشوف هنايا واش داكشي هو هذاك، زعما ال pin داخل في بلاصتو. المهم هادي غنسدها من بعد. كنشوف عاوتاني واش la fermeture ديال هاد البلاصة هنا فين مجموعة la voile principale، كنشوف واش هاد l'ordre ديال la fermeture هو هذاك، les deux pins مزيانين، هاد l'indicateur الخضر comme quoi راه ال drogue م armé مزيان. شوف عاوتاني هنايا، donc شتي هنا دايرين ليك l'ordre ديال la fermeture، حيت دابا هاد les sacs ماشي غير اجي وسد، ولكن عندهم واحد الطريقة spéciale ديال السدان. Donc كن vérifier ها حيتاش ماشي انا اللي طويتو. Donc voilà، après كنشوف عاوتاني هنايا، المهم كنشوف les poignées، كنشوف هاد la partie هادي مهمه. انا vu que هنا كيكون الريح مجهد بزاف، donc à chaque fois كنحيد هاد les ressorts. Donc هذا خصني نعاود ن connecter تاك، après غادي نشرح لكم هذا. Bref، هذا كيعاوننا في l'ouverture ديال ال secours. كنشوف هاد ال système trois anneaux، كنشوف هاد الكابلات واش الكابل داخل نيت في هاد ال loop مزيان. Idem عاوتاني هنايا système trois anneaux، كنشوف les poignées واش شادين بلاصتهم. Donc voilà، كنشوف عاوتاني هاد ال handles هادو باش كنحل الباراشوت واش شادين بلاصتهم حتى هما. واهم حاجة هي ال drogue. دابا في هاد ال parachute tandem، c'est-à-dire ملي كتنقز بشي واحد في هاد ال sac، اهم حاجة هو هاد ال drogue. هذا هو اللي كنحلو، داك الباراشوت الصغيور اللي كنحلو juste après la sortie، كيكون بيض صغير هكا كيبقى ي flotter، عاد من بعد كنحلو la voile الكبيره. Donc هذا عنده دور مهم بزاف. Donc هو اللي كيخلي ديك la vitesse de chute تبقى constante، ما تبقاش غادا وكتزاد. حتى شكون ما كانش هاد الدروك هذا، راه après واحد 5 6 ديال les secondes من بعد la chute libre راه نقدو نديباسيو 300 كيلومتر في الساعة facilement، surtout الا كان ال passager ثقيل. Donc le rôle ديالو هذا هو يحبسنا في واحد 240، المهم ما بين 200 240، على حسب عاوتاني ال passager وال poids ديالو، على حسب شحال من détail. Donc كنشوف الدروك واش libre، زعما واش ساهل عليا انني نجبدو، حيت des fois حيت كل واحد كيفاش كيطوي عاوتاني، فهمتي؟ كل واحد و pliage ديالو. Des fois كيكون هاد الدروك هذا قاصح زعما صعيب تجبدو، c'est-à-dire منين كتخرج، منين كتستابيليزي، une fois كتبغي تلوح الدروك، بحال اللي قلتي كتحس بشي حاجة مبلوكيه، alors كيكون هو غير بحال قلتي مزير بزاف. Donc انا كنفيريفي، كان نطبطب عليه هكا. Donc ها هو دابا راه مزيان، زعما facilement غادي يخرج. Donc voilà, en gros هادشي اللي كاين. Yep. Yay. You ready to jump, Kisia? Yes. Yes. Are you excited? I am. Okay, good. Buzzing. هاد النهار اللي صورت فيه هاد الفيديو هو واحد النهار spécial بزاف عند skydivers، حيتاش اليوم هو ال World Skydiving Day، اليوم العالمي ديال ال parachutisme، اللي نظماتو واحد العدد ديال الجمعيات والجامعات ديال skydiving، منهم USPA، United States Parachute Association، اللي تابع ليه ال club ديال كينيا وال club ديال تارودانت، واحد عدد كبير ديال les clubs اللي كيتقدر ل 200 club نحو العالم. والهدف من هذا ال World Skydiving Day هو يشارك اكبر عدد ممكن ديال skydivers في العالم كامل باش نديرو واحد الرقم قياسي ديال التنقيزات في هذا النهار هذا بالضبط. ملي بديت skydiving في 2016 عمرني تخيلت راسي غادي ننقز بالناس في كينيا ومن فوق الجمال ديال المحيط الهندي، وبلي حتى انا غادي نشارك في اول نسخه ديال اليوم العالمي ديال الباراشوت، وغادي نبارطاجي هاد ال plaisir ديال skydiving مع ناس ما كنعرفهمش، وواخا هكاك تاقوا فيا باش ننقز بهم من الطياره. Congratulations, Kesia. Let's go, Liz. Oh yes, let's do this. Yep, have a seat there and wait for me. Right, no, I'll sit on here. I don't want to sit next to the dog. ما يمكنش ليا نهضر على skydiving ولا ما نهضر على الخوف. ليز اللي منقزه معايا دابا وحده ما بين اكثر الناس اللي كانوا خايفين من ال parachutisme. Yeah, it's a bit scary, but yeah, we're doing it. We're doing good. خاصنا نعرفوا باللي الخوف واحد ردة فعل طبيعية قدام الحاجة اللي مجهولة، خصوصا قبل شي expérience بحال skydiving اللي فيها واحد ال shot ديال الادرينالين اللي طالع. النصيحة اللي نعطيك هي تنفس مزيان، دير التنفس العميق باش الدماغ والاعصاب ديالك يبقاو مهدنين، وفي نفس الوقت خليك مركز على الحاجة اللي خلاتك تجي دير skydiving وماشي على المشاكل والمخاطر اللي نقدروا نطيحوا فيهم، وتخيل راسك بديك الفرحة والحماس اللي غادي تجيك من بعد l'atterrissage. الحاجة الثانية اللي مهمة هي هو لابد ما تكون تايق في ال moniteur اللي غادي ينقز معاك. ما تنساش بلي عنده تجربه كبيرة وهو اللي غادي يدير كل شيء، انت ما عليك غير تعيش اللحظة. والفكرة اللي بغيت نوصل هي ان الشجاعة ماشي هي انك ما تكونش كتخاف، ولكن هي ما تخليش داك الخوف يكون واحد ال blocage في داكشي اللي باغي دير. Let's go, Gary. From Ethiopia with love. We will jump. We will jump in Ethiopia. Yeah, for Inshallah, sure. one day. Inshallah, one day we will Inshallah, do one it. day. He's from Morocco. Yes. He's in Kenya. Okay. Yeah. Why not Ethiopia? Yeah, why not? Let's sit down there. Hop là. Congratulations, Gary. Yeah! Jump. Ready to jump? Yeah. Let's go. Have a seat next to your daddy. هذا البطل سميتو اشين، عنده 8 سنين وجاي يدير skydive مع بابا. فكرني عارف شي صحابي عندهم 30 عام وباقي خايفين ينقزوا معايا. Ashi, you did a good job. Proud of you, man. Check. Yeah. Bon, اليوم la météo قالت لنا بارك عليكم تنقاس. ما درنا ثلاثه د les sauts، ثلاثه ديال les avions، ثلاثه les tandems. Par contre الشتيوه الشتيوه جايه، بدات كتنقط من دابا. Je pense غادي تجهد. Bon, je pense سالينا اليوم. ثلاثه د les tandems، ثلاثه د les sauts pour célébrer هاد ال World Skydiving Day. عواشرنا مبروكه. Par contre كاينه l'animation، كاينه مزيكا لهيه، je pense كتسمعوها. انا après غادي نمشيو نصور لكم تماك حتى هو على ما نبدل. 30,351 هو عدد التنقيزات اللي تدارت في هذا النهار حول العالم، وهو ال record باش غادي تسجل اول يوم عالمي ديال ال parachutisme. كينيا، الجو زوين، vraiment جو زوين، الشميشه والسحابه. الصباح طاحت الشتيوه، donc j'imagine حتى la plage تكون زوينه. نمشيو نستمتعوا باخر تبحيره في كينيا، اخر تبحيره في المحيط الهندي ديال هذا العام. Jambo. Asante. راه ما يمكنش الماء شحال نقي هنايا ورمله بيضاء. كينيا كينيا، franchement غادي غنتوحش la plage بزاف، توحش la plage بهاد النقاوه ديالها، بهاد الجمالية ديالها، هاد ال contraste ديال الالوان ما بين الزرق والابيض ديال الرملة والخضر ديال النخال. Alors الحاجة اللي spéciale عاوتاني هنايا في كينيا واللي ما كنتش معول عليها الصراحه، c'est que هنايا ال sunrise، الشمس كتشرق في البحر. شي دابا هي الشمس كاينه هنايا، جيت شوية معطل، mais sunrise normalement الشمس كتشرق، voilà، كتشرق هنايا quelque part في البحر وكتغرب في الجهة الاخرى. Donc كاع هاد la côte est اصلا عمرني ما فكرت بلي راه كاينين تكون شي بلاصة اللي ال sunset كيكون فيها plutôt sunrise كيطلع في البحر، الشمس كتطلع من البحر وكتغرب في الجهة الاخرى. زعما عمرني ما فكرت فيها. والله الا هذا الماء هذا كيشهي، بيض، نقي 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 نقي، السحاب، الشجر خضار، بلا بيضاء. والله الا يتحمل واش حنش. والله شحال من عام وهي هنايا مسكينه tranquille، جيت دابا انا وهرستها. شو سبحان الله les racines كي دايرين ها لا دي واو فيها الشوك. اش داير ال dreadlocks؟ انا خصني نحضيها مع الحناش وصافي. واو، ادغال كينيا، عرفتي بحال داكشي دوك الجزر. شي عندك الغابة هنايا، نخلي palmiers اللعيبات، وعندك la plage، déjà الرملة بيضاء و la plage magnifique magnifique، تبارك الله. كينيا غزاله صاحبي، والله الا كينيا الطبيعه. عرفتي دابا المشكلة راه جبت معايا الترموس ديال اتاي وخليته بعيد، زعما ما فكرتش ما كون جبتو معايا، ريحت هنايا بشي قنيته استونيت مع راسي. شو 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 carte postale، ماشي بحال carte postale، ما شاء الله. Par contre السخونيه بديت كنحس بها انا، راه سبحان الله الصباح كيكون سخون، une fois كضرب ديك 10 هكاك 11 عاد كيبدا يهوى الحال، genre كي كتدخل la brise ديال البحر كيتبرد شوية الحال، mais ملي ما كيكونش الريح الشمس كتكون قاصحة. شي هنايا جليسه، المهم ديال داكشي اللي ما غاديش نقول. Magnifique magnifique، والله الا جليسه يا سلام ومبغاد هنايا. عرفتي سبحان الله هاد ال contraste ما بين الغابة والبحر، الغابة و la plage والبحر، اسمها حليه. Bon هنايا خصنا نردو البال مع الحناش مع واو. Après dommage ما جبتش معايا سبرديله، mais زعما ça vaut la peine الواحد يطلع ويمشي يشوف يبقشش شوية à droite à gauche، mais حفيه لا. فهاد la période اللي دوزت في كينيا تلاقيت مع 3 د الحناش، واحد لقيت وسط الدار، واحد لقيته قدام الدار، واحد كنت كندوش في واحد البلاصة وهو دايز من فوقي. Donc داكشي علاش رد البال مع الحناش، on sait jamais. وهنايا كاين حتى داك ال mamba noir وال mamba vert. ال mamba noir راه هو الاخطر حنش كاين في l'Afrique وموجود هنا في خط الاستواء. كيقول لك اللي عطوه الحنش خاف من الحبل. دابا هادشي كله انا بالنسبة ليا حنوشه. شوف سبحان الله، l'art ديال الطبيعه، genre الطبيعة فنانه. شو انا غيتصحابنا واش حنش في الاول، يلاه شفتو شو دابا هاد الغصن هذا غادي غادي، شو سبحان الله كيملوي على هنايا، تاك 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 تاك، وغادي عاوتاني سارح سير. عرفتي هنايا je والله الا انا داير بحال sable mouvant. عرفتي حطيت رجلي وهي تغطس. اللهم صل على نبي محمد وفاطمة، اللهم على وهوي احساس في شكال هذا. والله الا شو ها قدامو زونغو. Oh shit. وهذا apparemment اقدم مسجد في كينيا. الحلقة الجاية غادي نمشيو نتساراو ونكتشفوا مومباسا والضروبه القدام ديالها، وغادي نقتلوا من فوق اجمل الشواطئ ديال افريقيا الشرقية، دياني بيتش.